راح نتعلم في هذا الفيديو كيف نصنع شاحن ذكي لبطارية السيارة من أدوات بسيطة وبطريقة سهلة. تابعوني. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم. أغلب الناس في هالوقت عنده سيارات وتواجه هذه المشكلة. على سبيل المثال، إذا تركت السيارة فترة بدون تشغيل، في حال كنت مسافر أو عندك أكثر من سيارة تستعملها، أو كانت السيارة عند الميكانيكي لفترة طويلة، راح تلاقي البطارية مخلصة شحن، وكثير من الأحيان تحتاج إلى شحن لفترة طويلة عشان نقدر نستخدمها مرة ثانية. أغلب الشواحن المخصصة للسيارة يكون سعرها مرتفع، وتشحن البطارية بطريقة تؤثر على صحة البطارية وتقلل من عمرها الافتراضي. اليوم موضوعنا عن كيفية صناعة شاحن ذكي لبطارية السيارة بتكلفة مناسبة وطريقة سهلة. أحب أذكركم، إذا مش مشتركين في القناة اشتركوا الحين وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل شي جديد، ولا تنسونا من اللايك. وإذا عندكم أي سؤال أو استفسار اكتبوه تحت في التعليقات. الأدوات اللي راح نحتاجها: شاحن لكاميرا أو لابتوب قديم، وإذا مش متوفر بإمكانك تشتري أي شاحن يعطيك 15 فولت. منظم الشحن أو الشارج كنترولر، مالتي ميتر أو جهاز لقياس الفولت، أي مروحة كمبيوتر متوفرة، صندوق بلاستيك، أنا استخدمت صندوق لتوصيلات الكهرباء أو الجنكشن بوكس، مقبس أو سوكت، أسلاك، وإذا مش متوفرة بإمكانك تشتريها من محلات بيع الأدوات الصحية والكهربائية. راح أحط لكم رابط الأدوات تحت في صندوق الوصف للي حاب يشتريها أونلاين. مثل ما أنتم شايفين، أنا بديت بإزالة الغلاف من على الشاحن لزيادة التبريد عشان نقدر نستخدمه لفترة طويلة بدون ما ترتفع حرارته بسبب الغلاف. أترككم مع الفيديو. راح أقوم بعمل فتحات في الصندوق حتى أقدر أثبت المقبس والمروحة في الصندوق. بعد ما لحمت الأسلاك مع المقبس وركبته في الصندوق، راح أستخدم مسدس السيليكون لزيادة التثبيت. بعد ما عملت فتحة للمروحة، راح أثبت المروحة باستخدام 4 براغي. راح أقوم باستخدام شاحن كهربائي صغير يحول الكهرباء من 220 فولت تيار متردد أو Alternative Current AC إلى 12 فولت تيار مستمر أو Direct Current DC حتى أقدر أشغل المروحة والفولت ميتر. البعض راح يتساءل ليش ما استخدمت شاحن اللابتوب نفسه لتشغيل المروحة، والسبب ان شاحن اللابتوب يعطي 15 فولت دي سي والمروحة تحتاج 12 فولت دي سي. والشيء الثاني، اريد ان ابقي الدائرة الكهربائية بين الشاحن والبطارية مفصولة تماما عن المروحة والفولت ميتر حتى لا تتسبب في تسريب كهربائي بين المروحة والبطارية. قمت بعمل مخطط للتوصيلات اللي عملتها في الجهاز. بإمكانك توقف الفيديو أو تعمل سكرين شوت للصورة. أتمنى هاي الصورة تساعدكم في فهم التوصيلات للجهاز بشكل بسيط وواضح.
مثل ما تشوفوا الفولت ميتر يحتوي على 5 أسلاك. السلك الأسود والأحمر الصغير يستخدم لتشغيل الفولت ميتر، أما السلك الأسود والأحمر الكبير يستخدم لقياس الجهد أو الأمبير، والسلك الأصفر الصغير لقياس فولت البطارية. أرجع أذكركم إذا مش مشتركين في القناة اشتركوا الحين وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل شي جديد. راح اخذ المشابك لأقطاب البطارية من سخان ماء قديم يشتغل على بطارية السيارة، واذا مش متوفر تقدر تشتريه من محلات لوازم وزينة السيارات او اونلاين. راح احط لكم الرابط تحت في صندوق الوصف. الحين راح اقوم بعمل فتحات في الصندوق للتهوية. تتذكروا الجهاز اللي صنعته في فيديو الشاحن الشمسي؟ في هذا الفيديو راح نستخدم هذا الجهاز لضبط منظم الشحن على الفولت اللازم لبدء الشحن والفولت اللازم للانتهاء من الشحن. يفضل أن يكون من 12.6 فولت إلى 14.5 فولت. إذا ما شفت الفيديو كيف نصنع هذا الجهاز ممكن تضغط على الرابط فوق في الزاوية اليمين لمشاهدة هذا الفيديو. مثل ما انتم شايفين بس يوصل الفولت الى 14.5 فولت ال LED يطفي، وبس يرجع الفولت الى 12.6 فولت يشتغل ال LED مرة ثانية. طبعا نقدر نتحكم بالفولت المراد من خلال المقاومات المتغيرة الموجودة على الجهاز. الحين راح نجرب الجهاز ونشوف كيف يشتغل. مثل ما انتم شايفين بس نزل فولت البطارية عن 12.6 فولت بدأ الشاحن بشحن البطارية، وبس وصل 14.5 فولت توقف عن الشحن. قدرة الشاحن 105 واط تقريبا، والجدير بالذكر ان هذا الشاحن ذكي وموفر للكهرباء، لانه بس توقف عن الشحن اعطانا 0 واط، وبالتالي ما في ضياع بالطاقة. اتمنى الفيديو نال على اعجابكم. سلام.